حبيبي سفيان العزيز خويا. خويا زين. كل ما نجي لعنابة نعيط خويا سفيان. مرحبا الرجال بك، خويا حوس بيا في مرحبا بك عنابة. خويا. يعرف الحومة، يعرف ال quartier. مرحبا بك خويا في عنابه، ومرحبا بجميع من يزور عنابه. الله يحفظك خويا. يعيشك سفيان. خويا. سفيان، اليوم انت ال guide تاعي. إن حوس شاء بيا في الله، هاني عنابة. هنا، مرحبا. les hommes. يعيشك، رجاله، يلا. يعيشك. خاوتي، يلا فكرني فيها ما تصور surtout ال course ها. عايش ملاحة عنابه تاعنا، والله مرحبا بجميع اللي يزورها، الناس الكل ترحب بهم. وانت واش راك داير فيها؟ والله انا رحمة. الوالده لاباس؟ والله لا باس، رحمة. راك خدام شويه؟ والله ساعد يعني حابس يعني نجري من يا خويا باش ما ربي. يسهل ربي. راك تبريكولي؟ اه نبريكولي وما تقعدش. ما لازم ما تحبش ما تقعدش. تحبش. لازم. خويا ما تحبش، ربي يقدرك. وزيد عندي امنيه، انا حاب نديها من العمره. زيد بركة كي تقول العبد لا غالب، مازال شوية بركه، بس انا نديها بربي ان شاء الله. الرجاله jamais يخليهم ربي، صح. يعيشك. والله ملي نعرفك قال لك انت احكم les hommes. في ربي بركه، ما تخافش، انا حاكمين فيه بربي، ان شاء الله ما تفرج. ربي يقدرك. عايش. ديروا تحويسه شابه، وان شاء الله منا ما تخلص تحويسه ربي يفرج ان علينا. شاء الله، ان شاء الله. عزيز خويا. ربي يحفظك. والله غير حبيت نفرحك. يعيشك يا سيدي. راني حاب نشوف خويا، على بالي بلي راك تعبان وك حاب الوالده والوالد يريحوك، ماذا بيا تولي تخدم وتولي قادر عليها ان شاء الله. والدار كاع ان يريحوا شاء الله. حبيبي. نقدروا لها ان شاء الله. حاول. سفيان. والله غير تقولي مكتوبك هاي لك ان شاء ها؟ الله خويا تولي تخدم شركه محترمه كما ياسر. يا ياسين، من فمك ربي قلناها مالكش. والله غير ان شاء الله خويا. عايشك. ما انا صحيبي، انا جيت كانوا عندي deux missions في عنابه، حبيت نفيزيتي la ville، نتفكر يامات الصغر ويامات زمان كدا، وثاني deuxième mission تاعي حبيت نفرح خويا. ربي يحفظك. راك تشوف هادو الزوج خاوه تاعنا، هادو الزوج خاوتنا. نعم. هذا مسيو نادر وهذا مسيو احمد، هادو les deux responsables تاع شركه تاع ياسير تاع عنابه حبيبي. مرحبا بكم. هادو ما خاوتنا وجاو على جال، جاو على جال خويا ان شاء الله. قول. شوف يا اخي، احنا انت من اليوم ان شاء الله مرحبا بك معنا في l'équipe، باش تدخل معنا en tant que livreur ان شاء الله في شركه ياسير، وان شاء الله شويه مع شويه تكون sérieux خدام، ان شاء الله la moto هذه تكون تاعك ان شاء الله. ربي يحفظك. عايشك. بالبركه عليك ان شاء الله، ومرحبا بك في l'équipe. ربي يحفظك. عايشك. هذه هذا sérieux. والله غير sérieux خويا، sérieux حبيبي. ربي يحفظك. تسعد حبيبي. عايشك. ربي يحفظك خويا سفيان، هام لكم يا اخو هما صح. خويا بالبركه ان شاء الله، تقلقش، مرحبا بك في عايشك. l'équipe. عايشك. تسعد خويا العزيز يا خويا، على حساب قلبك. لا لا خويا، والله غير والله عايشك حبيبي. يا سفيان. ربي يحفظك العزيز يا اخو. عايشك. بصح الوالده دوك تريح. بربي ان شاء الله، بربي والله بربي. هما قالوا لي حاجه، قالوا الولي لي انا هو درك الدار. ان شاء الله نكونوا في الخير عليك. ان شاء الله، ان شاء الله. وانت راك واش. من اليوم في la famille ياسير، مرحبا بك. ربي يعيشك. مرحبا بك. ربي يحفظك. عايشك. تفضل شوف الواحد. اه يا راح اطلع اطلع. نجم في الموضوع سيارة تاعك نجم خويا. سيارة. اه يا راح بصحتك خويا. الله خويا. السياح. هذا ياسر، الكف. الامانه تاعك لازم تكون. ربي يحفظك. toujours يعيشك protégé يا إن شاء الله. ياسين، ربي يحفظك. مرحبا بك، تفضل. ربي يحفظك. بصحتك خويا العزيز. لا. خويا انت حبيبي، تسعد حبيبي، تسعد كل خير خويا. عايشك يا سفيان أخويا والله. اطلع فيها ودير لنا دوره هنا، حبيت نشوفك فيها خويا. بارك الله فيك يا سير اخويا، والله جات في وقتها، وعواشر اللي تتمناه تلقاه ان شاء الله. ربي والله راحت لي الهضره. ربي يحفظك. والله راحت لي. يا خويا كون ماشي خوتنا. يرحم والديك. والله ما نقدر الله نفرط يرحم عليك والديك. خويا.